suis né le 19 juin 1973, donc bientôt j'aurai 40 ans. Donc Abdi semble vieillir un peu, mais bon, mûrir aussi. Donc tous les Tunis, Lafayette. الوالد كان يخدم يتعرف في الخطوط التونسية. Donc j'ai fait ma première année primaire في جان دارك وبعد قريت في ريان pendant une année وبعد بابا ولا représentant تونسية في الجزائر في الجي. Donc à ma troisième année primaire j'ai قريت في الجزائر une école primaire qui s'appelle Ali Boumenjel, d'ailleurs elle existe toujours معناها. وبعد قريت une première année في الليسي في الجزائر وبعد 5 سنين معناها احنا في الجزائر بابا روح لتونس وقرر انه يستقر في بنزرت. احنا بيان سور بابا من بنزرت ومن بنزرت كنا نسكنوا في تونس كنا معناها تو لي ويكاند في بنزرت. انا كنت بنزرت بالنسبه لي انا سيتي معناها خاطر نسكن سيتي لا ليبرتي معناها خاطر نسكن في لافايت في بورتمان صاير وكذا. دوك عم يخرج كي حد معناها يمشي المكتب ويروح ولا يمشي بالفيدير ساعات. دونك يمشي بنزرت نلقى الفاميليا الكل وننطلق معناها. دونك بور موا سيتي بنزرت سي توجور لو بارادي معناها او ان بتيت انفون سيكزالت معناها فهمتني. دونك وبابا بعد ما روحنا من الجزائر الى بريفيري كو نسكن في بنزرت. دونك بدينا دار في بنزرت وسكننا في بنزرت وقريت في السكوندير بنزرت من دوزيام اني حتى الباك وجي باك مون باك افيك مونسيون ومشيت نقرا ميديسين وقريت ميديسين بوندون 3 سنين في تونس لين توقفت معناها. دونك جي اون انفونس الحمد لله معناها تري إليكيبري معناها مع اوني اون فامي نومبروز. احنا عندي خويا و3 بنات. دونك وقت بابا يتسمى في وقته هو ما فماش برشا عباد تجيب 5 صغار مي بابا يحب برشا صغار وامي والحمد لله معناها نوز اون دوني beaucoup d'amour, beaucoup d'attention, beaucoup de sacrifices aussi. On a eu quelques épreuves في العائلة اللي عشناها مع بعضنا, y compris l'épreuve نتاعي في الحبس معناها فهمتني. donc qui était un véritable bouleversement معناها. تعرف عائلة تونسية الولد الكبير ان بو ليسبوار نتاعهم. ان بلوس انا تربيت معناها عاقل ومانيش شيطان وما نعملش مشاكل وديما الاول في الكلاس واحد. دونك سيتي ان بو المثال. دونك بعد مثال لقى روحه في قلبه بعد فهمتني. اي سيتي معناها لو سوبليس تاع ال5 سنين اللي الفتره هذيك معناها لي زاني دو بريز اللي عاشوها توانسه الكل. كل حد معناها ضر فيها بمقدار. انا تحكمت 7 سنين و9 شهور عديت منهم 5 سنين و4 شهور بين مختلف معناها سجون الجمهوريه. عملنا السياحه الداخليه في السيلولير نتاع اداره السجون. التعب احنا عشناه الداخل مي عبد في الحبس معناها يسادبت معناها الانسان البهي فيه انه قادر يعيش في كل ظرف. معناها نقول لهم الظروف اللي عشنا فيها في الحبس لو كان معناها ضربتوا فيها دي تورو راهم ماتوا معناها. مي بون العبد اللي كابابل وهذه قوه الانسان معناها اللي كابابل دو سادابتي تو. مي اللي تعب اكثر وهذا اللي يقولوه الناس الكل معناها اللي كانت معناها مربوطه في قضايا سياسيه خاصه هو معناها العذاب اللي تعيشوا العائلات. معناها نتنقلوا كل 6 شهور في حبس وللاسف معناها النظام وقتها كان ما يعاقبش كان معناها السيد اللي في الحبس مي يعاقب عائلته خاطر بون سيد دخل الحبس تنسى. مي معناها يفودري فير فيفر ليكزامبل باش العباد برا تعرف شنو معناها يستناها. خاطر فينالمون بن علي يحكم فينا 23 سنه مش بالحكم مش بالامن. خاطر الامن بريتو مؤسسه تخدم في خدمتها وتتلقى اوامر بيخدم فينا سورتو حكم في 10 ملايين و11 مليون تونسي بالخوف. الخوف اللي نهار معناتها جانفي يتكسر معناها. وين فوا كو العبد الى بريزي لي شين اللي رابطينه في الداخل حتى حد ينجم يربطوا بعض. دونك بور اونتروتونير الخوف هذاك وكذا باش يربي الناس يربيها بعائلاتها. لازم يشوفوا الناس اللي برا كيفاش معناها ولد ما بقاش عنده معاه في الحبس وكم معاه متعذبين ومتدينين وكل جمعه في. انا من بنزرت معناها تربت شويه في بنزرت وفي تونس وبعد تربت في قفصه وفي القصرين وفي رجيم معتوك وفي جابس وفي الهوارب. دونك il fallait faire vivre la persécution العباد اللي برا باش هكاك معناها العباد تتربى. و دونك الوالد والوالده واخواتي معناها on a tous subi une grande épreuve في هذاك والحمد لله معناها ça nous a unis الكل معناها avec quelques dégâts معناها bien sûr معناها شويه مرض شويه واحد شويه كذا. مي الحمد لله يا ربي معناها الكوشمار فيه وروحت ولقيت بابا وامي معناها في حيين وفي صحه باهيه. سكو معناها مالوغوزمون معناها برشا ناس اللي تربطوا معايا نون با يو سيت شانس. معناها عندنا مخيين معناها
اللي للاسف معناها ابوه ولا امه تتوفى وهو في الحبس معناها سي ان تروك كي معناها نو سو ريبارا جامي معناها فهمتني. الحمد لله هو روحت عام 99 وما نجمتش نرجع نقرا في الميديسين خاطر اون ما با بيرمي سا. دونك خدمت كيلكو بتي بولو وبعد جي كري اون بروميير بواط معناها في الفريت ايريان. دايور معناها الوالد اللي في تونسير وكان شاد الفريت ما بوكو ايدي دونك الحمد لله. وخدمت essentiellement avec des sociétés étrangères ce qui m'a permis aussi معناها باش نكون بعيد على الضغط الكل نتاع معناها اكرم مسجين سياسي سابق وكذا. وبعاش عملت السياسه معناها يفول دير كيما الناس الكل اللي واغلب الناس اللي عادت السجن معناها. وبوندون 10 ans je me suis lancé معناها en essayant de rattraper le temps perdu. والحمد لله معناها j'ai créé une boîte sur une niche de transport aérien qui a très bien marché. وبعد j'ai développé petit à petit. bon قعدت عندي مراقبه اداريه قعدت بلاش باسبور بدت 7 سنين فهمتني. قعدت تحت المراقبه وكذا مي بقى بعد كيما اغلبيه الناس الاف معناها تشدت معناها بعدنا على السياسه او ميم طون معناها يقعد ديما عبد يخمم يقول بون il y a toujours ce sentiment d'insécurité ce sentiment تاع الخوف من غدوه الخوف على غدوه كان تجيب ولاد كيفاش يعيشوا في البلاد هذيا اي اوسي معناها لا توندونس راهو الحريه والانعتاق معناها سي ان تروك انستكتيف معناها فهمتني. البيرسيكيوشن اللي عشناها اللي عبد il a vécu dans sa chair mais aussi عاشت عائلته معه و il y a toujours ce sentiment de peur واحد وكذا. كي بدات الاحداث معناها ديجا معناها انا جو دي ان تروك انا نقول انه on savait tous معناها que le régime معناها il a commencé sa fin depuis 2006-2007. انا j'ai eu mon passeport en 2006 معناها c'est un truc qui m'a toujours marqué معناها fin 2006 مروح من باريس طلعت في الطياره خذيت لا بريس معناها شوف بروميير باج نلقى ليلى بن علي. وتعرف لا بريس سي l'institution la presse هي الدولة. donc قلت c'est vraiment le début de la fin معناها. le régime policier comme il est hermétique comme il est il avait au moins معناها ses codes. là les codes même du régime commençaient à s'effriter معناها. donc on savait qu'on commençait à la fin mais à quel prix. خاطر ديما راهو لو شونجمون والحريه واحد مي l'anarchie والفوضى comment ça va se faire. كي بدات معناها حدث حوض المنجمي في 2010 دنيا انا فونغو معناها لو بوبل سو ريفولتي. انا قبل الطبقه السياسيه والناس شدت السجون من السبعينات تو كان ديما فما شعور يقولوا شبيه الشعب ما يتحركش. والشعب ما يتحرك كان في الخبز في كذا معناها في حاجات معينه. نقولوا انه وقتها بتر بيان الشعب التونسي كيف اغلب الشعوب العربيه وهذه مش حاله عربيه التونسيه برك بالعكس هو الاستثناء العربي. كانوا قبل يحكيوا على الاستثناء العربي والاستثناء المشرقي كيفاش الشعوب الكل من الخمسينات ثور على الحريه في امريكا اللاتين في اوروبا الشرقيه 89 في افريقيا فهمتني. دونك يا او دي بوبل حتى ان تيرم دالفابيتيزاسيون اقل من نحن اقل من الشعوب العربيه وهذيك الساعه ثارت خرجت طالبه بالحريه. الشعوب العربيه ما كانش عندها كنت نحكيو على الاستثناء العربي الاستثناء الحضاري المشرقي وكل حد ينظر له كيفاش معناها فهمتني ولا. الاستثناء هذا يتكسر في تونس هو داير كي يتكسر في تونس كما كسر في بقيه الوطن العربي مش كله بقى معناها التاريخ ما يجيش بالتوالي ça va venir معناها. دونك بدينا من الحديث عن حوض المنجم نشوفوا انه الشعب التونسي ولا ما عادش يخاف ويخرج ويطالب الحريه قدام نظام بوليسي معناها شرس وما عنده حتى معناها احترام للمواطنه ولا للانسان والحقوق.